يا صباح الورد والفل والياسمين متابعيني المحترمين في كل مكان. صباح الخير لو بتشوفوني بالنهار، ومساء الخير لو بتتفرجوا عليا بالليل. النهاردة ان شاء الله معاكم في روتين تشجيعي كده، بسيط. هعمل معاكم بقى المطبخ. وطبعا احنا كلنا عارفين ان الفترة اللي فاتت آه، كانت كلها يعني عفار وتراب وكده. وطبعا الشقق بقى ايه كلها متطربة، وكلنا مستنيين تنظيفات بقى الشهر الكريم. كل سنة وانتم طيبين. يلا بينا بقى نستعد كده ونشوف هنستقبل بقى الشهر ازاي. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. ان شاء الله ربنا يبلغنا رمضان واحنا كلنا في احسن حال. هبدأ بقى معاكم تنظيفاتي في المطبخ. بصراحة أنا هنا دي مش تنظيفات رمضان. ناوي أعمل تنظيفات عميقة شوية. بس مش المرة دي. إن شاء الله الفيديو اللي جاي أو اللي بعده هعمل معاكم تنظيف بقى عميق. من جوه بقى الدواليب والشفاط والبوتاجاز وكل حاجة نعملها مع بعض، ونتشجع بقى مع بعض كده. عشان اللي لسه ما عملش حاجته يتشجع معايا. لاستقبال بقى الشهر الكريم. نظبط بقى الدنيا كده عشان ايه نستقبل رمضان كده واحنا نفسنا مفتوحة، عشان نعمل بقى الوصفات الحلوة والحاجات الجميلة في الشهر الحلو ده. انا هنا طبعا زي ما انتوا شفتوا في الاول. اول ما صحيت يعني من النوم بدأت اخدت مشاية المطبخ ومشاية الطرقة، كنت نقعاهم شوية، وبعدين دخلت غسلتهم وشطفتهم واتنشروا علشان على بال ما اخلص المطبخ. هما بيبقوا خفاف، ما بياخدوش وقت خالص في النشير يعني. يخلصوا على طول يعني وينشفوا على طول. اول ما اخلص ان شاء الله هفرشهم معاكم. دخلت بقى كمان عملت البوتاجاز ولميت بقى كل المواعين بتاعتي. قلت اما اغسل المواعين اللي موجوده في المطبخ يعني، وهما ما كانوش حاجات كتيره. وبدأت بقى كده بعد ما هغسل بقى المواعين اخلص بقى قلت اشوف بقى الرخامه والحاجات اللي عليها، وننضف بقى شويه التراب والحاجات، عشان الجو ما كانش مستقر يعني الفتره اللي فاتت. انا هنا اهو بكمل شطف اهو خلاص في المواعين. ده بعد ما عملت البوتاجاز يعني. ان شاء الله بقى الفتره الجايه ابدا بقى اعمل معاكم بقى التنظيفات العميقه، ونرص بقى المطبخ ونرص حاجات رمضان ويميش رمضان والتوابل والحاجات دي، ونعمل كل ده مع بعض ان شاء الله، ونفرش فرش الشقه معاكم باذن الله. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير. لو اول مره تتابعيني يا ريت تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد. شجعوني كده يا جماعه، عشان انا بصراحه بيجيلي احباط لما بنزل بقى فيديوهات يعني القناه لسه في اولها وكده ما فيش تفاعل قوي. فيعني زي اي حد بيجيله شويه كسل واحباط كده فما بيكملش. بس ان شاء الله يعني انا نفسي اكمل معاكم في القناه، لاني ببسط جدا لما بصور فيديوهات واعمل حاجات في القناة. ولو في اي حاجة او اي استفسار او اي حاجة اكتبولي في التعليقات، وانا معاكم ان شاء الله. انا هرد عليكم كلكم باذن الله. انا هنا اهو بنضف الحاجات اللي على الرخامة، الكتل والحاجات بتاعت الشاي والسكر. وعندي الكيتشن كمان اهو بلمعها شوية. بس طبعا عندي تنظيف بعد كده هيكون اعمق من كده، فاحنا دلوقتي ايه بنلم بس الدنيا بحيث نعرف نعمل حاجتنا يعني في المطبخ. طبعا كلنا عارفين ان الشهر ده الاجواء بتبقى في الفصل ده يعني شوية ساقعة وشوية تراب، وشوية يعني جو ايه مش مستقر يعني على حال. بس بإذن الله لما يجي رمضان كده يكون بقى الجو اتحسن، وهيبقى الجو حلو بإذن الله يعني، ونقدر نصوم كلنا وتبقى الدنيا تمام يعني. انا هنا خلصت كل حاجة لمعتها، وبرجع بقى كل حاجة مكانها. تمام اهو. بس ان شاء الله بقى في تنظيفات رمضان آه يعني هغير بقى في حاجات كتير في المطبخ. استنوني بقى في التنظيفة اللي جاية. هغير حاجات كتير معاكم ونشوف هنعمل مع بعض ايه. هنا بقى قلت اخد الارض كده تلميعة امسحها كويس. وقلت بقى الجزء اللي جنب البوتاجاز ده بحب اعمله بالمقشة، يعني ادلق مية بكلور كده وصابون سائل او اي مسحوق كده، وادعك الارض بالمقشة. المقشة دي انا مخليها للارض بس يعني.
بس. وبعد كده بمسح، بكمل مسح بقى بالشرشوبة عادي، وادلق ميه من تحت الحاجات كده واظبط بقى الدنيا. همسح الارض وازيح كل حاجه، امسح من وراها. زي ما انتوا شفتوا كنت عامله البوتاجاز رجعته مكانه بعد ما عملت وراه يعني. وهنا التربو اهو بشيله، وكان عندي الكولمان ده بخليه فيه ميه احتياطي عشان الميه عندي بتقطع عشان المترو وكده. اهو هكمل بس اهو مسح الارضيه على طول ان شاء الله. ببل ميه كده بالشرشوبه، وبعمل شويه بالمقشه عشان لو في اي حاجه في الارض انا مش شايفاها تطلع على طول من المقشه. واكمل بقى تلميع عادي وانشف الارض. وبعد كده خلاص هبتدي بقى افرش المشايات بعدها، بعد ما الارض نشفت بقى وخلصت. اهو ده دلوقتي كده بعد ما فرشت المشايات، وبوريكم بقى ايه المطبخ بعد ما خلص. وده التنظيم يعني ايه، يعني كل كام يوم بعمل بصراحة الحركة دي. طبعا ده مش تنظيف عميق يعني، ان شاء الله هعمل معاكم بقى الفترة الجاية الشقة بإذن الله، وهصور معاكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير. ولو أول مرة تزوروني في القناة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتي. وأقول لكم مع السلامة وباي باي.